غلاء الاسعار، مطيشه غاليه، البطاطا غاليه، الزيت غالي، اللي حطيتي عليها يدك العافيه. الله يحسن العوان. انا كنعرف شخصيا، كنعرف ناس وكنعرف حالات اللي وصلت بهم الحالة يبيعوا البيكالا ديال ولدهم الصغير. يعني هاد الحالات اللي كنشوفوها راه صعيبة وصعيبه جدا. دابا الاشكال انا اللي كنشوف هو مني كنقولوا للمسؤولين راه الغلا، تيقول لك حكا راه تداعيات كورونا والحرب ديال روسيا مع اوكرانيا والازمة ديال الغاز وازمة ديال البترول. وحنا مالنا؟ واش حنا جبناكم باش توصفوا لينا مثلا هاد المشاكل؟ راه صوتوا عليكم الناس باش تلقاو لهم حل للمشكل. شيكو كنتو كتفكروا ما تقيسوش للناس بطاطا ومطيشه والزيت والخبز، اربعة ديال المواد، لان المغاربة كياكلوا كيعيشوا بهذا الشيء. كاينه ازمة ماشي مشكل، كاينه ازمة، ولكن كاين واحد المواد ما تقيسهمش للناس. ما تجيش تقول لهم راه كاينه ازمة ديال المطيشه حيتاش البرد، ما تجيش تقول لهم ما كايناش بطاطا حيتاش الاحتكار. خصك تلقى حلول. l'avocat دير ليها 4000 ريال، اللي عنده القدرة يشري l'avocat يشري l'avocat ب 4000، ولكن.